اليوم وين جايبتني؟ اليوم جايين في farmer market موجود في منطقة فارمينغتون، وكل سبت يسوون هذا الشيء. تعالوا خلونا احنا وياكم نشوف شنو قاعد يسوون، شنو قاعد يبيعون. طبعا هنا flower. شنو؟ الاجواء تخبل، الجو حلو. هاي بداية السوق، كل شيء يبيعون، شتلات طماطة، كل شيء. عصائر، بروتين، honey. ناخذ فرة هنا، خبز، صمون. رحمكم الله. طبعا هاي عينكم على اخوك، ها بابا؟ هاي زوز، مربى، كل الشغلات هذول. هاي مشروم هنا، كل انواع المشروم. Smile smile. هذول ال farmer اللي عندهم مزارع، هاي يسوون small business، هاي يجون هنا يعرضون شغلاتهم. نعم بابا. يعني نصور صورة هنا؟ لا مو يعني لازم نصور. شوفوا هاي ال fire department هنا، تعالوا. You wanna go here? You wanna go? Wait, he was here. Ah, it's okay. Okay, thank you. وين زوز؟ Where did they go? Where did Baba go? يلا smile, smile guys. Trying to explain. يلا يلا let's go inside. وبعد اكو اكل كلش حلو. Wow. Here, let me hold it for you. اكو شيء Indian. I hold it. خلينا نروح نجرب ال Indian. صح؟ تريد تجرب؟ اكو شيء Indian حياتي. إيلاني come on. وين؟ إيلان إيلان. بابا. Here. بابا. Come. Dog. It's okay. It's nice. Come. Come. Touch him. Touch him. Touch him. Touch him. Touch him. Touch him. You want to go touch him? You want to touch the dog? Come on. Okay, go. Come on, go play. When mama? Ilan. Ilan, come, let's go play here. Here, give me the sticker. Let me hold it for you. Yalla, go. Arsalan. Give me, you're gonna break it. مالته لابسه بالغلط. طبعا تقولي له ما يغيره هسه. زين. صورت صوره بالسناب شات، وحده لاحظت. قلت لها لو مقنعه ساعتين. ماكو. هو بعد. يلا fix it. No no no. You have to wear your shoes and go inside. You don't have to take it out your shoes. Come. Let's go eat ice cream. When Elon? Don't clean my hand. That's it. We don't have. When we go to the car, you wash it. إيلان هناك. لا تدوس على الطباشير. You're okay. Don't say it on YouTube. Mama, we keep it. شنو؟ مستانس ايلان. I don't know. قاعد اتعلم شلون يسوي وردة. Nice. هنا شلون يسوون ورد. هاي خلين تجيبون اولادكم همه. Mama, Mama, take this. Here. There's not more. Not even Lego. Like a flower. Give me. Mom, not even like a flower. Mama, are you gonna make a flower? Yes. Come on. I want to make like this, like that. She's a Let me see. Arsalan. Flower. اوه More. يلا يزن سوى له سندويشه مو flower. لا، جوري ورا جوري. يلا، let's go. Mama, Here, give it for Ilan. إيلاني، wow، حتى إيلان ما قبل بيها. ولك ولك، إيلان ما قبل. No، إيلان شيله والله. Mama, make more. Is it really that bad? والله العظيم حتى إيلان ما قبل بيها الوردة مالتك. Happy Father Day. Okay, where? And you, Mama? شنو؟ هاي for big boy. No. You want Johnny. So then you walk away, you didn't even take it. Give us 10 opportunities to train you. We feel like تفضل. we'll be able Come here. Ilan. Ilan, Ilan, Ilan. Come. Danger. This is for the الله العظيم كض الوردة. Happy Father Day. We use this to put them. هنا. اويلي. بابا؟ تعال منا، لا يدفر علينا يا معود. Thank you. Let's go. وين بابا؟ وين زوز؟ لا، يلا، let's go. ايان، شفتها؟ Coloring. لا يدفر علينا. يلا، go take. ساطور يطقنا برجل. Guys. وينكم؟ تعال. Hello. Dinosaur. Hi. ارسلان قال لك انا اريد الون. لون بابا، لون. جينا يطو ورقه ديناصور، اخذ ويختار الالوان، يروح يقعد على الطاوله. يعني بربكم يريد يوديني هناك يشمرون سواطير ما ادري شنو. شوف هذوليك زين، تو واحد طق ورجع طق بالقاع وتزحلق. وهنا هي با إيلاني بابا، come. You. Speak. Where? I guess I had a spare. كلياتنا حبيبي، كلياتنا. إيلان، أرسلان، you wanna go sit there? Hmm? No, let's go there. Stuff like that. Instead of painting. ارسلان وينه؟ ارسلان، ارسلان. ارسلان هناك واقف. قول له روح. How much? Go ask، يلا بسرعة بسرعة. I'm waiting here fast. Where are you going? هسه انا ما Wait أرسلان. Wait for mama. Wait for mama. يلا عينك عليه، راح اشوف عيني على يزن. يزن وينه؟ انذار تدوي في امريكا، طبعا هاي كل بداية شهر اول يوم صفارات الانذار الصفر. Uh-oh. شنو؟ This one? صناعة يدوية. زين. بعد 175 سووهن ويبيعونهن هنا، سوهم على شكل حلو. هاي الوردة ب35. Okay. ذيك النحلة ب165. هاي تتخلى بالحديقة، هاي ب125. Okay. إيلان؟ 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 إيلاني let's go. هاي 45. Let's go. Everybody here? Yeah. Come. Ilan. Yes. Ilani, come. Here, here. Sure, we're gonna go. دول كلها ال small business. أرسلان. والله. هاي شنو؟ هاي صابون يمكن؟ شوف هنا الخضرة. شنو عنده؟ شوف شنو عنده. Okay. هذا garlic، اول مرة اشوفه garlic. وين garlic؟ والله مكتوب هذا garlic. ايه كمان. Say thank you. Go ahead. Yay! Got the beat up also. شنو هذا؟ Weather Guard. Yeah. Me. Thank you. ها مال window. Windows. Okay. Thank you. ليش ما جبت وحده حق إيلان؟ وين واربح. Here. إيلاني. He get you one. يلا. لا مو هسه، بالبيت بالبيت بالبيت. Let's go. طبعا كل شيء يبيعون بيه. ورد، شتلات، طماطم، شغلات هواية. هنا يحد السكاكين. Crying. Yeah. Why? I don't know, baby. I'm not. Give me your hand. شوربة هاي. Hello. Hello. هلا عيني. عادي تطلعين بالكاميرا؟ طبعا. شلونك؟ شو اخبارك؟ اتابعك على طول. كل الهلا بيك. الهلا عيني انت، فيكم. الله يحفظك. Okay، يلا. Okay. You can try it. So vegan, تسلمين. gluten free. It's a plant-based protein soup. Want to try it? تريد soup؟ من يريد soup؟ You wanna try it? Huh, you want? Go. It's vegan, gluten-free. We like you guys. Thank you. Basima food. Thank you, حياتي. In Chaldean, it's mean like delicious. Okay. Who want more? Try to. You want Arsalan? Huh? That's good. That's good. You want? Want it? طيبة. Yeah. We have another one with the chickpeas too. We just came. Want to try it? You can have a spoon too if you want. Try it, Arsalan. Like it? طيبة. Yeah, it's really good. We're gonna be in Namoya next week. والله حلو، congratulations. Next week we're gonna be tomorrow on vendor in Birmingham. Birmingham. The chickpeas. Okay. طيبة. يعني هاي ال brand مالتكم. بالتوفيق، الله يحفظكم. Yes, thank you, thank you. طبعا جماعتنا عراقيين، زين، وعندهم كل الهلا، وال brand هذا مالتهم. اللوجو مالتنا صورة الوالدة. الله يحفظها. Thank you. So we kept the recipe. Okay. كلش طيبة. من الوالده. الله يحفظكم والله يرزقكم والله يفتح عليكم من اوسع ابوابه. تسلمين. جرب تسلمين. الثانية حياتي. تسلمين. كلش طيبة. كلش طيبة. طبعا You like it? اي، اثنين. هاي الوالده هاي هي اللي بيها اخذوا من اكثر عندها حطة. ال recipe وسووا على ضوءها هاي الشركه الحلوه. البقوليات حلوة. بسيمة food بالكلداني يعني delicious يعني. بسيمه food، okay، delicious، الاكل الطيب. الله يحفظكم، تسلمون. You sell it like this. شكرا لأن لا عيني انت. يعني include us. تسلمين. Come on. You want? It doesn't gonna bite you. يلا. So you know if you start with that and add something to it, so no, the whole. We have manufactory to make a box. Manufactory. So for the whole العراقيين متواجدين في كل مكان في ميشيغان. شلون شكلها؟ ممكن تشوفون شلون شكلها؟ نصورها يعني. الله يحفظهم ويرزقهم ربي. بس يجون يحمونها، already is like fully cooked يعني. شوف الفجل، ما شاء الله الفجل، ها. It's like it's coming fully cooked، يعني مطبوخة. Okay، نعم. فريزر، ويجون انه بس يحمونها. صراحة اثنينهم حبيتهم. الثانية فيها بقوليات. بقوليات وايد. Yeah، كلش حلوة. You want to try the second one? تسلمين، شكرا عيني، تسلمون. يلا. Thank you. شرفنا مع زوزو. لنا الشرف، الله يحفظكم. يلا مع السلامة، bye، بالتوفيق ان شاء الله. انا اصورهم. Yeah. طبعا انا صورت، خلصت، بس اريد اصور لكم التسليمه. هذه التسليمه كلش حلوه مسوينها. اها، هاي جبناها. I don't. I like the first one. This one. Okay. انا عجبتني الثاني، ال second one عجبتني اللي فيها. يلا خلصنا وامشوا خلينا نطلع. نختم ال vlog هسه ولا بعد؟ Yeah. Okay حبايبي، كلش استانسنا، هذا المكان كلش حلو. كل سبت بالسمر في ميشيغان يسوون هذه ال activities الحلوه والرائعه ومجانيه طبعا. هاي كل ال activities اللي شفتوها للاولاد كانت مجانيه وحلوه في ميشيغان. So خلينا نقول ان ميشيغان هي. Family friendly, kids friendly state. وشغله ثانيه، هذول كلهم ال small business يجون هنا ياجرون هاي، okay، شنو عنده product ولا مزرعة ولا اي شيء، تقدر تجي هنا. حتى لو عندك سكاكين تريد تحدها، تجيبها لهذا وراي يحد لك السكاكين مالتك، ولا ساطور ولا اي Everything. شيء عندك يحدها لك. ويلا حبايبنا، نشوفكم على خير. يلا، bye bye. Bye bye. Bye، ان شاء الله استمتعتوا.